السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نورمان أسعد، لماذا اعتزلت التمثيل؟ وحكاية الصورة التي جمعتها بزوجها السابق الفنان أيمن زيدان، ولماذا أثارت ضجة؟ حقق مسلسل يوميات جميل وهناء الذي عرض لأول مرة عام 1997 نجاحاً كبيراً، وتعلق الجمهور به بطريقة غير مسبوقة، خصوصاً ببطلي المسلسل الممثلين السوريين أيمن زيدان ونورمان أسعد. هذا النجاح أثر كثيراً على الممثلين وغير مسار حياتهما على الصعيد المهني والعاطفي، خصوصاً أن قصة الحب بينهما أصبحت واقعية وتحولت إلى زواج شغل الجمهور الذي لا زال يتابع أخبارهما. في ذلك الوقت كان أيمن زيدان من الممثلين السوريين المعروفين، ولم يكن مسلسل يوميات جميل وهناء أول أعماله. أما بالنسبة لنورمان أسعد كانت وقتها في بداية مسيرتها الفنية، على الرغم من أنها شاركت في أدوار ثانوية عديدة لمعت فيها، أولها في مسلسل قبض الريح حين كانت تبلغ من العمر 16 عاماً. اللقاء بينهما حصل في كواليس العمل الذي جمعهما، وهو يروي قصة رجل يعتقد أن زوجته لا تغار عليه بما فيه الكفاية مثل بقية الزوجات، مما دعاه لابتكار أساليب كثيرة بمساعدة صديقه لإثارة غيرتها وإرغامها على الاهتمام به أكثر، وأحداث كثيرة تحصل تجعله يندم لاحقا على فعلته. حقق مسلسل يوميات جميل وهناء نجاحا فاق كل التوقعات، ما قرب البطلين من بعضهما أكثر، خصوصاً أن عدد الحلقات في الجزء الأول وصل إلى 40 حلقة، فكان يلتقيان كثيراً مما أشعل الحب بينهما الذي تحول من المسلسل إلى الحياة الطبيعية. حين اجتمع الثنائي لأول مرة كانت نورمان صغيرة جداً في بداية العشرينات، بينما كان أيمن في بداية الأربعينات من عمره، فهو من مواليد عام 1956 بينما هي من مواليد عام 1975، أي أن فارق العمر بينهما كان حوالي 19 عاماً. بعد انتهاء المسلسل قرر أيمن زيدان ونورمان أسعد الزواج بشكل مفاجئ، إلا أن هذا الزواج لم يستمر إلا لوقت قصير ولأسباب مجهولة وغير معروفة، لكنهما بقيا صديقين وتعاونا مجددا معا في الجزء الثاني من المسلسل بعنوان ألو جميل ألو هناء. نورمان أسعد ليست الزوجة الأولى، فقبل زواجه من نورمان أسعد كان أيمن زيدان متزوج من سيدة، ودام زواجهما حوالي 14 عاما، ورزق من زوجته الأولى ب4 أولاد، كما أنه بعد طلاقه الأول من نورمان أسعد لم تطل فترة عزوبية أيمن الذي ارتبط بسرعة بسيدة كويتية من خارج الوسط الفني، لكن هذا الزواج لم يدم إلا لأشهر قليلة ورزق منها بابنة واحدة. تزوج الثنائي بعد سنة واحدة من طلاقهما، وبعد مشاركتهما في مسلسل ألو جميل ألو هناء، ودام الزواج لمدة 3 سنوات، لكن الانفصال كان الخيار الأفضل لهما مرة جديدة، فانفصل عام 2003 بعد أن أنجب ابنتهما جودي التي بقيت في حضانة والدتها. يذكر أن كلاهما تزوج بعد طلاقهما، واستمر في حياتهما بشكل طبيعي من دون أي مشاكل أو فضائح أو تصريحات نارية حول طلاقهما، رغم مرور حوالي 18 عاماً على طلاقهما. في أكتوبر عام 2020 انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي صورة من زواج أيمن زيدان ونورمان أسعد الذي حصل في عام 2001، وتصدرت الترند في العديد من البلدان، وخلقت جدلاً واسعاً بين المتابعين، فقسم عبر عن اشتياقه لثنائيتهما، أما البعض الآخر أبدى عن غضبه الكبير من انتشار هذه الصورة بعد مرور 20 عاماً عليها، في وقت أن كل منهما أصبح له حياته الخاصة وتزوج مجدداً. أصبحت ابنة أيمن زيدان ونورمان أسعد جودي صبية، وتنشر بين الحين والآخر صوراً لها، وتتلقى العديد من التعليقات الإيجابية التي تثني على جمالها، ومعظمها تشبهها بوالدتها. لدى نورمان أسعد 3 شقيقات، هم شقيقتها سميرة وهي أكبر منها ب3 سنوات، ونسرين ورزان، وشقيق هو سامر ويصغرها بعامين. كانت نورمان أسعد بطلة مدرستها في الجمباز في المرحلة الابتدائية، وعلى الرغم من أنها تمتلك شهادة في الحقوق إلا أنها لم تمارس المحاماة. بدأ اسم نورمان أسعد يلمع في عالم الفن وهي في 16 من عمرها، فهي لعبت أدواراً ثانوية عديدة لمعت في بعضها، مثل دورها في مسلسل طوق الريح، ودورها البطولي في مسلسل يوميات جميل وهناء مع الممثل أيمن زيدان، والذي لاقى انتشاراً واسعاً
وقبولا كبيرا بين الناس. نورمان أسعد شاركت في عدد كبير من الأعمال، وتعتبر أول ممثلة سورية تقدم أدوارا استعراضية راقصة، وذلك من خلال فوازير مين وين مع الممثلين باسم يخور وأيمن رضا. لمعت الممثلة نورمان أسعد في عالم الدراما من خلال أدوارها المميزة، ولنورمان العديد من الأدوار سواء على الشاشة الصغيرة أو على خشبة المسرح أو في السينما. في السينما شاركت في أكثر من فيلم، نذكر منها رحلة 21 والرسالة الأخيرة والعشاق. وفي المسرح شاركت في مسرحية الاغتصاب عام 1992. الشاشة الصغيرة كانت لها الحصة الأكبر في مسيرتها الفنية، حيث قدمت أكثر من 30 عملاً درامياً، أبرزها ألو جميل ألو هناء، هوى بحري، جواد الليل، ويوميات جميل وهناء. بعدما انتهت نورمان أسعد من تصوير مسلسل يوميات جميل وهناء، تزوجت من الممثل أيمن زيدان الذي شاركته البطولة، إلا أنهما انفصلا، وتزوجا مرة أخرى بعد سنة واحدة من الانفصال، ودام الزواج 3 سنوات، ولكنهما انفصلا في نهاية عام 2003 بعدما أنجب ابنتهما الوحيدة جودي. وفي عام 2004 تزوجت نورمان أسعد من المخرج العراقي عدنان إبراهيم، وانفصل بعد عامين. وفي عام 2007 تزوجت نورمان أسعد من رجل الأعمال والسياسي الكردي العراقي نهر محمد عبد الكريم الكسنزاني، وأنجبت منه 4 أولاد. بعد زواجها الثالث عام 2007 أعلنت الممثلة نورمان أسعد اعتزالها، وفي عام 2011 كان آخر ظهور إعلامي لها تحدثت فيه آنذاك عن موقفها من الأزمة السورية، إضافة إلى تكريمها كضيفة شرف خلال نفس العام بحفل خيري خاص أقامته لإحدى الجمعيات. إلا أن هناك بعض الشائعات التي أشارت إلى أنها عادت إلى الفن، ولكن مصادر مقربة من الممثلة نفت ذلك، لافتة إلى أن نورمان نظرت حياتها لعائلتها وأولادها. وفي عام 1997 تعرضت نورمان أسعد لحادث سير انقلبت فيه سيارتها 7 مرات، وذلك خلال توجهها إلى استكمال تصوير مشاهدها في مسلسل هوى بحري. وبعد عام تعرضت نورمان أسعد لحادث آخر لم تكن آثاره بأخف من إصابات الحادث الأول، إذ خضعت لعملية جراحية تجميلية لمحي أثر جرح كبير في الجبين والأنف، وكانت في حينها تصور أحد أعمالها. بعد اعتزال الممثلة نورمان أسعد، قام رواد مواقع التواصل الاجتماعي بتداول صور جديدة لها واتهامها بالمبالغة في إجراء عمليات التجميل، إذ أن ملامحها تغيرت كثيراً رغم أنها لم تكن بحاجة لإجراء أي عملية تجميل. إلا أن بعض الأخبار أشارت إلى أن نورمان خضعت لتلك العمليات لأنها تعرضت لحوادث سير. وتداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي صورة حديثة للفنانة السورية المعتزلة نورمان أسعد مع زوجها رجل الأعمال العراقي نهر محمد الكسنزاني، وظهرت نورمان وهي تحتفل بإحدى المناسبات مع زوجها. ورغم الاختلاف الكبير الذي طرأ على ملامح النجمة السورية بعد اعتزالها الفن عام 2007، إلا أن الجمهور استطاع التعرف عليها، وقد بدت في غاية السعادة حيث ظهر زوجها يلبسها على ما يبدو قطعة مجوهرات في يدها.